السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل البدء بالفيديو، إذا لم تكن مشترك بالقناة اشترك ليصلكم كل جديد. اليوم ظهر شيء غريب جدا جدا، ظهر في مدينة غزة المطلة على البحر الأبيض المتوسط التي تقع في دولة فلسطين، وهو ظهور سمك على شكل حورية بحر يشبه كثيرا شكل وجه الإنسان. شاهد الفيديو للنهاية ليصلكم كل جديد.